سلام سلام كوراتن فتواتن نشانري بيتساب دق عبيت ويا دحنا لكم حميني أخم يا بوجني سلام يا لو ما عندي حزركم لمسأهم عكتم عدو قدوم بينو عود دماريم مالتي اللي مبرق لتمت 104 كاري جب ملو التحنس أي حزركم مسئلهم بزحت حواتي تأيهم من نرهم ناسهم حتى تقبله لو ما عندي حزركم داخل اللي كم تتريوا لهم بعد جزاء زي أي نابل أي لرينا له يا قدم كله القناة حدث سخونهم شير لايك سبسكرايب مقبار بيتسوقونه بيتسوي لخونهم دما لايك شير نقولهم كتاعتي بتحسنا حتى حواتي معري أنا تعيد لين يخو 10,000 سبسكرايب بس بتخكل مالتي ياكم تترين لكم جانا أي أو شو من تشحق لين يخونا 10,000 سبسكرايب وصحني إنه لخو زرو زبديس كم مجرى شاري هو بالدعم يركش أب كتب عاد قدام مالتي كم تترين ولهم بعد جزء بدين بيجروا إلى رينا لمالتي سلزي وسخاتم ون مستدس كلكم زحبريتا تاي خلوا التمونجية كلاي نجرخ انتهي سيد ليو بالزبير حسبات بزحات حواتي أبز حسات ناس عبوت هادو ياوس جزء سروح إلهم تتأيونيهم سلزي لو ما عندي عبد مريم جبوا مول التحنسة يا وحيزلهم مسير لهم مالتيو بعربوتها بدين بغير كريين أيو كما يمثل تو مندر كما يمثل سفر كأولي لي تاي عملت لنا مالتيو سلزي بدين بغيرهم رأيو مالتيو مبزحت يا حواتي حق من نجار بزح الساعات بتخكل عب تقرأي زلوا بقى زمن وري شيطو كم تروح حكم أنا كل جزء هم يلون بقى كافت ناس أبوتها مجزاسي عبزح الساعات مالتيو تاي رخي سنيو جزا بقى جزاسي مسرح اللي هو نسي جزا بعرخا همزي كابنس أبوتات جزء مس جزء مجزأي حشكة مالتيو إنه كأي كل دليل مزحتي لا كتم عد قدوم بتعمل يركش مالتيو سلزي بعال بوتا ويدومو بعال جزء مالتيو زبوتها زي جزازي 104 كاريو لمبرع التمتيو كاوليات هاي تايلو لهم دحرت حتى نغينهم حادث هلا مس مدقسيو تودو تفصيميو كلاي ነገር ደሞ ሽንቲ ቤት ለዳክሽን የለ ሽንቲ ቤት ታዳዲሙስ በቃ ተወዲዮ ማለትዩ አፍተር ዳክሽን እንኳን ንሽተን ወሰቅሰቅ ልብልኝ ወይና እዛ ቦታ ላይ በድጋሜ ተመጸናያ ስለዚህ በዓል ቦታ ወይ ደሞ በዓል ገዛ ወይ ደሞ በዓል መሬት ማር ስለልካል እስከ 3.5 ይለናልና 3.5 ወን ድርድር አለው ወዩ ترديهم حواتي تداررهم لا توردوا وتقولهم سلازي لزي حبريتا قالوا لهم حواتي الزبديس كم جرى شاريوا زبديس اللي يروحهم لا بزحات حواتي خلتنا تروحوا مشترك كودو خلتنا سلستير كودو تون ليهم مالتيو إن السو يجن يو ككمبوتو يو هذا الدمارة مبزحتيو عاد جبريلنا الدمارة مبزنا سليل مني أو كتما عاد قدام عاد الدمارة بتعمي يلفت تسمى مالتيو بتعمي يدسليل وكل ميتر وعكاري بتعمي نا كارتال اللو يو كاولة مبزحتي لا نبارد حسوا كويس بكارتال وصلوا مالتيو عاوزي ترد نزل لهم حواتي ناي تقادل تسوات ريو ناي مناسي عدلت ريو حامي يقولكم بزحات حواتي سلت حتني أنا عايز فيديو كسرحته كوينة عبر هالبيلة لا أخذت لكم تشيل صرحنا زبوت هذي نبارد حسته كوينس كارتا موسيل لومي ترديهم ده نبارد حسته كوينس ب104 كار يوم تقابلهم مو سلازي خلتها جزا هذا سلام اسمه قسيو شنتي بدك شنيه التحدمه كل نجار كم تتري لهم قبولة حنسيو برقامي خلاي فيديو كمسألنا يوم اسكا سلسنت بحمش تبلنا له بعل جزا تدليهم وصل كيك حد لهم يا حواتي لا بعل جزا بدن بغيرهم تحت تقولهم زي اكت مع كلهم يريوا مندورو دسيبل بتعمي يدسل مالتهم سلازي دا جبريل قطنا خلته ويدمو دا مريم بتعمل فوت تعديو كاول له بزو حسابيو لكمت دس لو مالت بوتا له وندي خزي اب كتم عاد قدام هونو لو زي حواص لن يبزحت حواتي حواص طيقنا لمفري دورو أسكال حفتي بالغنا حنتي حفتنا نيرا حنتي بزي صحافة اللي كاولة لب مسنجر له حنتي الصحافة اللي نيوم عادتهم أو حواصو لاوزي كعد قدو موزيلهم لدولهم حواتي لدورهم مفريان تحدو لهم هينهم سكاو شو عتني يتشحن يوم سكاو شو ديش تمي يتشحلن يوم ترديهم دو كارتال لو بقى بكارتال تقبلوه زي نبار حست لي هونس نوس ولدو علىكم خزمتك أبعدنا هم يو انتن خزيو كاب كارتان نس ولد القبول لندي 400 كار 300 كار ندحدو لكم هينهم بكارتا يوصي لهم حزي مزحتو مالتي اب كتما عد قدام 300 كار ب 300 كار بكارتا يوم تقبلهم حز 350 كار لدولكم احواتي اب كتما عد قدامس نشتن وصيلها لمراب حدور هديو لدولكم بقى لدولكم دحر دولكم هينهم ወይ ደሞ ለገንዘብ ዲዩ በቃ ሰው هم حافظ بنتكم يوم زاغزانا كم تتري والله مزيانيا مالتي زاد مريم شوت هايلاني ريوا
ያው ወግዒ ዳፍቲ ስለልቃፀልኩ እየ ይቅርታና ከምቲ ትሪእዎ ኣለኹም እዚ ከዚ 140 ካሬ ይረእይዎ ሰብ እኒአዎ ደስ ዝብል ቦታ ይረእይዎ ደስ አይብሊ ረእይዎ ማለት እዩ መንደር ለ ዘይረእይዎ ብጣዕሚ እዩ ደስ ዝብልና ኣብዚ ሓዋፁ ልብለኩም ኣለኹ እንድሕር ደሊኹም ኮይንኩም ብጣዕሚ ይርካስ ካብ 6 እስካብ 7 ኣለኩም ማለት እዩ ኣለክን ኣሕዋተይ ማዕረይ ስደት ተሰልቺና ስደት ፀሊእና ሓመኢና በቃ ብዛር ከኣልከስ ምኸረና ኢልክን ብዙሓት ኣሕዋተይ ዝፅሕፋለይ ስለለለኽን ኣነ እውን ባዕለይ እውን ኣብዚ ኣብ ስደት ብጣዕሚ ኣፅሊእና በቃ ምሸለክን ብዙሓት ሰዓት ስራሕ የለይ ምን የለይና ብዙሕ ሰብ እዩ ዝፀልአሉ ስደት ቀደም ነይሩ እምበር ስደት ሕዚ የለይ ምንም የለይ ብዙሓት ኣሕዋትና ስራሕ ልሰኣና እኒአዋ ካብ ባዕልና ድሒዙ ካፍቲ ትኸድ ወርሒ ትወፅእ ክልተ ወርሒ ሰሪሕካ ሓሙት ትብል እዩ ናይ ሕዚ ዘሎ ህይወት ስደትስ ምንም ትርጉም የብሉይ በቃ ካብ ትግራይ ለይ ሓሪ ሰዓት ኢና እኒአናየና ሓደ ሰብ ኣብ ስደት ካይበልፅ ሓደ ሰብ ከዓ ዓዲ ካይበልፅ ክልተ ኣጓጉል እዩ ዘሎ ኣብ ስደት እውን ነሰልቺና ምንም ትርጉም የብሉይ ካልኣይ ነገር ኣብ ዓዲ እውን ከምቲ ትሪእዎ ኣለኹም ሰብ መንበሪ ሸይጡ ይፈቐዱ ኢሉ ከድለና ሓሙል ደልኹም ኣሕዋተይ ያው ቁፅር ስልኪ ክሓድገልኩም እየ ደውልኩም ደም ገርኩም ዝደላል እዚ ክትሓትዎ ትኽእሉ ኢኹም ተደሊኹም ለኣየለ ኣስፋል ዘንበልኩም ብመሰንጀር ክትኣትዩ ትኽእሉ ኢኹም መብዛሕትኡ ሰብ ስለዝሓተሎ ብዛት ከኣለኒ ቪድዮ እውን ተኽኢለ ብመሰንጀር ክልኸልኩም እየ ሓሙተይ ኢለ ኣብዚ ኩሉ ግዜ ለቆ ኣለኹ እየ ስለዚ እስካብ 7 እስካብ 6 ኣብ ሓዋፁ ኣብ ኣዳ ማርያም ልደለኹም ቦታ ከዓ ቦታ ጥራሕ በለይ ገዝኡ ማለት እዩ እስካብ 1.5 እስካብ 1.8 እውን ኣሎ ልውድእ ጥራሕ ልቦታ ክከምቦቱ እዩ ከም ትሪእዎ ኣለኹም ሓምዶ ማዓንቲ ሒዘ የመፅየኒ እኹለ ክልተ ገዛ ሰራቢዝ ዝሓዘ ሓደ ሰላም ምስ መደቀሲኡ ሽንቲ በዳ ክሽንየል ተሃደመ ከዓ እስካብ 3.3 እስካብ 3.4 እስካብ 3.5 ድርድር ኣለዎ እዩ ኸዚ በዓል ገዛ እስካብ 3.5 ናንዮ ደቂ ዓበይቲ ዋየ ልደለኹም ኣሕዋተይ ብደንቢ ገይርኩም ደዊልኩም ስነ ስርዓት ገይርኩም ክትሓቱ ትኽእሉ ኢኹም ኣነ ኣብዚ ቦታ እዚ የምፅና ስኳር ሓፍቲት ኣለኹም ብዙሓት ኣሕዋተይ ኣብ ጉልዓ ኸዚ ኣብ ውቕሮ ኣብ ዓዲግራት ዝሓተተና እኒኽን ግን ተኣነሲ ጥቕብ ዝበለ ድላሊ እየ ልደሊ ምክንያቱ ናይ ሕዚ ዘይኮነሲ ናይ ቃፃላይ ሰብሲ ብፅቡቅ ከልዕለካ ከሎ እዩ ብሕማቕ ተልዕልካሲ ደሰይ ይብለይ ለኣኻል ክትሰርሖ ለ ጆንካ እዩ ልርብሸካና እንታይ ክብል ሓሳባት ተከቐርብ እንታይ ክክብል ምሽ በቃ ልቱ ልባዕልካሲ ይርብሸካ እዩ ስለዚ ርኢኹ ኮመንት ስቕት ለኸለ ይመለስ ክናል ፍላን ኣሕዋተይ ይቅርታ ምክንያቱ ጥዑይ ደላሊ ጥዑይ ሰብት ክትእልሽ ኣለካ እቲ ቦታ እውን ሃምዚ ጌርካ ከዚ ልዛ ቦታ እዚኣ ከምፅእ ብዙሕ ገፅ ርአ እየ እና ስለዚ ኣነ እውን ገፅ ሰብ ስለርኦ ኣለኹ ኣሕዋተይ ላይክ እናገበርኩም ለይእተዩ ሼር እናገበርኩም እተው ቦታ እዚ ለኣኻትሙ ኢለ በቃ ግድንስ ዓብዪ ትብሉ ኣለዉ ሰብ ክገዝኦ እኮ ይኮነ لا حواتكم لما حاسكم شرنا قرهم زبوت هذه أهم تشوت قورلي نايلو ما عن تبدينا زي أتبسل لك عبيت وياي كرت هذا روازي حلقهم إياه سلازي بخاري بديس كعكاد مس سسنا يو باي باي